اشتركوا في القناة وأذللت دمعا من خلائقه الكبر تكاد تضيء النار بين جوانحي إذا هي أذكتها الصبابة والفكر معللتي بالوصل والموت دونه إذا ميت ضمآنا فلا نزل القطر حفظت وضيعت المودة بيننا وأحسن من بعض الوفاء لك الغدر وما هذه الأيام إلا صحائف لأحرفها من كف كاتبها بشر بنفسي بنفسي من الغادين في الحي غادة هوايا لها ذنب وبهجتها عذر تروغ إلى الواشين في وإن لي لأذنى بها عن كل واشية وقر بدوت وأهلي حاضرون لأنني أراء ندارا لست من أهلها قفر وحاربت قومي في هواكي وإنهم وإيايا لولا حبك الماء والخمر فإن يكما قال الوشات ولم يكن فقد يهدم الإيمان ما شيد الكفر وفيت وفيت وفي بعض الوفاء مذلة لإنسانة في الحي شيمتها الغدر وقور وريعان الصبا يستفزها فتأرن أحيانا كما أرن المهر تسائلني من أنت وهي عليمة وهل بفتى مثلي على حاله نكر فقلت كما شاءت وشاء لها الهوى قتيلك قالت أيهم فهم كثر فقلت لها لو شئت لم تتعنت ولم تسألي عني وعندك بي خبر فقالت لقد أزرى بك الدهر بعدنا فقلت معاذ الله بل أنت للدهر وما كان للأحزان لولاك مسلك إلى القلب لكن الهوى للبلا جسر وتهلك بين الهزل والجد مهجة إذا ما عداها البين عذبها الهجر فأيقنت فأيقنت أن لا عز بعدي لعاشق وأن يدي مما علقت به صفر وقلبت أمري لا أرى لي راحة أمري إذا البين أنساني ألح بي الهجر فعدت إلى حكم الزمان وحكمها لها الذنب لا تجزى به ولي العذر كأني أنادي دون ميثاء ضبية على شرف ضمياء جل لها الذعر فلا تنكريني يا ابنة العم إنه ليعرف من أنكرته البدو والحضر ولا تنكريني إنني غير منكر إذا زلت الأقدام واستنزل النصر وإني لجرار لكل كتيبة معودة ألا يخل بها النصر وإني لنزال بكل مخوفة كثير إلى نزالها النظر الشزر فأضمأ حتى ترتو البيض والقنى وأسغب حتى يشبع الذئب والنسر ويارب دار لم تخفني منيعة طلعت عليها بالردى أنا والفجر وحي رددت الخيل حتى ملكته هزيما وردتني البراقع والخمر وساحبة الأذيال نحوي لقيتها فلم يلقها جاف اللقاء ولا وعر وهبت لها ما حازه الجيش كله ورحت ولم يكشف لأبياتها ستر ولا راح يطغيني بأثوابه الغنى ولا بات يثنيني عن الكرم الفقر وما حاجتي بالمال أبغي وفوره إذا لم أفر عرضي فلا وفر الوفر أسرت وما صحبي بعزل لدى الوغى ولا فرسي مهر ولا ربه غمر ولكن إذا حم القضاء على امرئ فليس له بر يقيه ولا بحر وقال أصيحاب الفرار أو الرد فقلت هما أمران أحلاهما مر ولكنني أمضي لما لا يعيبني وحسبك من أمرين خيرهما الأسر يقولون لي بعت السلامة بالردى فقلت أما والله ما نالني خسر وهل يتجافى عني الموت ساعة إذا ما تجافى عني الأسر والضر هو الموت هو الموت فاختر ما على لك ذكره فلم يمت الإنسان ما حي الذكر ولا خير في دفع الردى بمذلة كما ردها يوما بسوأته عمر يمنون أن خلوا ثيابي يمنون أن خلوا ثيابي وإنما علي ثياب من دمائهم حمر وقائم سيف فيهم دق نصله وأعقاب رمح فيهم حطم الصدر سيذكرني قومي إذا جد جدهم وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر فإن عشت فالطعن الذي يعرفونه وتلك القنا والبيض والضمر الشقر وإن مت فالإنسان لا بد ميت وإن طالت الأيام وانفسح العمر ولو سد غيري ما سددت اكتفوا به وما كان يغلو التبر لو نفق الصفر ونحن أناس لا توسط بيننا لنا الصدر دون العالمين أو القبر تهون علينا في المعالي نفوسنا ومن خطب الحسناء لم يغلها المهر أعزوا بني الدنيا وأعلى ذوي العلا وأكرم من فوق التراب ولا فخر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر